بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عنوان هذه المحاضرة هو الآية التي تبين جميع طرق تأثير الشيطان على الإنسان. ففي هذه المحاضرة إخواني أخواتي سأبين كيف أن الله عز وجل في آية واحدة في القرآن الكريم يبين لنا ويكشف لنا عدونا الحقيقي وعدو كل الناس باختلاف جنسياتهم، باختلاف ثقافاتهم، يكشف لهم عدوهم الرئيسي وهو الشيطان إبليس. فالله عز وجل يكشف لنا هذا العدو في آية واحدة في القرآن الكريم. فلنرى هذه الآية ولنرى إخواني إخواتي رحمة الله بنا في كشف هذا العدو لكي يحمينا منه ولكي نفوز بالجنة. فإذا تفكرنا في سورة الإسراء الآيات 61-63 في قول الحق جل وعلا: بسم الله الرحمن الرحيم: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتركن ذريته إلا قليلا قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. عظيم. فهنا نجد في هذه الآية الكريمة بأن الله عز وجل عندما خلق آدم عليه السلام أمر الملائكة بالسجود له، بالسجود لآدم عليه السلام. فهذا يدل على حب الله عز وجل وتكريمه للإنسان. يعني هذا الأمر من الله عز وجل يدل على حب الله عز وجل وتكريمه لبني آدم للإنسان. والله يذكر لنا هنا بأن إبليس الشيطان رفض هذا الأمر ورفض أن يسجد لآدم عليه السلام سجود التكريم. فهنا يبين الله عز وجل عداوة الشيطان للإنسان وكره له، وأن الشيطان يريد للإنسان الألم والحسرة والتعب، وكعدو لك يريد لك الألم لا يريد لك السعادة. فالله عز وجل يقول بأنه من تبع الشيطان ووافق الشيطان ونفذ أفكار الشيطان فإن الله سيدخل جهنم. يعني الله عز وجل يقول هنا بأن الذي يوافق الشيطان وينفذ الذي يقول له الشيطان فإن هنا يقول الله عز وجل بأنه سيدخل هذا الإنسان في جهنم. ولكن الله عز وجل هو الرحمن الرحيم، والله عز وجل يريد للإنسان السعادة والراحة والجنة ولا يريد له جهنم. فهنا تأتي الآية التي تلي هذه الآية. طبعا هذه الآيات من 61-63 من سورة الإسراء. تأتي الآية رقم 64 من سورة الإسراء، هي رحمة من الله عز وجل يكشف لنا جميع طرق تأثير الشيطان علينا لكي يحمينا من هذا العدو. يعني بعدما بين الله عز وجل بأن الذي سيتبع الشيطان سيدخله جهنم، تأتي الآن رحمة الله عز وجل في أنه بيان كيفية تأثير الشيطان علينا لكي يحمينا الله عز وجل من هذا العدو. يعني يريد الله عز وجل يحمينا منه ويريد لنا الجنة. فتأتي الآن رحمة الله عز وجل في كشف هذا العدو لنا، لأنك العدو عندما تكشفه فإنك تكون في مأمن منه. فالسورة آية رقم 64 من سورة الإسراء يقول فيها الحق جل وعلا: بسم الله الرحمن الرحيم: واستفزز ما استطعت منهم بصوتك واجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أستغفر الله العظيم. فالآن إخواني إخواتي لنتفكر في هذه الآية الكريمة، لأن من طريقة فهم القرآن الكريم هي التفكر في الآيات وليس فقط القراءة السردية لها. فإذا تفكرنا في هذه الآية الكريمة نجد فيها مثال جميل جدا على رحمة الله عز وجل بنا وكيفية كشفه للشيطان. يعني الله عز وجل في هذه الآية الكريمة يكشف الشيطان لنا بطريقة كاملة و100%. فإذا بدأنا في هذه الآية الكريمة في أولها الله عز وجل يقول: واستفزز ما استطعت منهم بصوتك. يعني يعلمنا الله عز وجل هنا بأن أول طريقة لتأثير الشيطان علينا واستفزز ما استطعت منهم بصوتك. فهنا الله عز وجل يقول بأن الشيطان يستفز الإنسان. معنى الاستفزاز بأنه يخدعك
بالتدريج. الاستفزاز من معانيها الخداع بالتدريج. فهنا يعلمنا الله عز وجل أن هذا الشيطان يستفزك أن يخدعك بالتدريج بصوته. يعني أول طريقة يؤثر بها الشيطان علينا يعلمنا إياها الله عز وجل بأنه يخدعك بالتدريج بصوته. كيف استطيع فهم ذلك؟ فاستطيع فهم ذلك بأنه نتعلم من القرآن بأن لكل إنسان فينا صوت نفس. صوت النفس هو الصوت الذي تنطق به، وهو ذات الصوت الذي تسمعه في عقلك عندما تفكر مع نفسك بهدوء، وهذا طبيعي وهذا صوت النفس. ونتعلم أيضا من القرآن الكريم بأن لكل إنسان فينا قرين. ما هو القرين؟ القرين عبارة عن شيطان موكل بك من لحظة الولادة إلى لحظة الوفاة. والله يعلمنا بأن هذا الشيطان، هذا القرين، يخدعنا بالتدريج، يحاول أن يخدعنا بالتدريج بصوته. وهنا يسألني سائل بأني لا أسمع إلا صوت نفسي عندما أفكر، فأين هو صوت هذا القرين؟ يجيبنا الله عز وجل في سورة الناس آية رقم 4 في قوله: بسم الله الرحمن الرحيم: من شر الوسواس الخناس. فالله عز وجل يخبرنا من هذا القرين يوسوس إلينا، يتحدث إلينا، ولكنه في ذات الوقت خناس. خناس يعني مستتر ومتخفي، أي يتخفى منك. يعني هو يوسوس لك ولكنه في ذات الوقت يتخفى منك، أي لا يشعرك بوجوده. فكيف يستطيع هذا القرين يتحدث إليك وفي ذات الوقت لا يشعرك بوجوده؟ الطريقة الوحيدة هو إذا قام بمطابقة صوته من حيث النبرة ومن حيث اللغات، من كل العوامل، يطابق صوته لصوت نفسك لتسمع في عقلك. تأتيك أفكار في عقلك وتعتقد نفسك تحدث بها ولكنها من قرينك. إذن الآن فهمنا معنى واستفزز بصوتك، يعني تسمع أفكار في عقلك وتعتقد نفسك تحدث بها ولكنها من قرينك، ويحاول أن يخدعك بالأفكار في عقلك. أعطي مثال: تأتيك فكرة عن طريق صوت النفس عندما تخرج من المنزل على سبيل المثال، تقول لك وكأنك تحدث نفسك، تقول لك بأنك نسيت أن تغلق الباب ولذلك فسوف تسرق ويحدث بك كذا كذا كذا. فنتيجة لذلك ترجع وتتأكد من إغلاق الباب، وبعد ذلك عندما تخرج تأتيك الفكرة مرة أخرى، ممكن أن تعيد هذا الأمر مرارا وتكرارا مما يجلب لك الألم والتعب وضياع الوقت. فهذه الفكرة التي أتت في عقلك عن طريق صوت النفس خدعك الشيطان بها. مثال آخر: يأتي قرينك الشيطان عن طريق صوت النفس في عقلك ويقول لك على سبيل المثال بأن يومك كان صعب، في صعوبات، وكان يتحدث نفسك بأن يومك كان صعب، فلماذا لا تشرب قليل من الخمر لتسترخي؟ فنلاحظ أخواتي بأن الشيطان يأتيك بصفة الناصح وكأنه ينصحك، ولكنه يريد لك العكس تماما. فإذا نلاحظ كيف أنه يأتيك ويحاول أن يخدعك بالأفكار المحتوى في صوته. فهذا تفسير قول الله عز وجل: واستفزز بصوتك. فالله عز وجل يكشف لنا هذا الشيطان لكي نكون في مأمن، وعندما تكشف عدوك فإنك لا تقع في خداعه وفي خداعه. وتستمر الآية الكريمة: واجلب عليهم بخيلك ورجلك. واجلب عليهم بخيلك ورجلك. ما معنى واجلب عليهم بخيلك ورجلك؟ من معاني خيلك هي التخيلات. يعني الشيطان يدخلك في تخيلات. كيف يدخل في تخيلات؟ مثلا تكون أنت في طريقك العمل، تسمع صوت في عقلك بصوت مطابق صوت النفس، يقول لك على سبيل المثال، يدخلك في محادثة في عقلك، يعني يذكرك بمحادثة مع زميل لك، وكأنك أنت تتكلم وزميلك يجيب في عقلك، وتدخل في خيال لساعات ويضيع وقتك وجهدك وتركيزك في هذه الخيالات في عقلك. واجلب عليهم بخيلك ورجلك. ثم يقول الله عز وجل: وشاركهم في الأموال. ما معنى المشاركة في الأموال؟ يعني يشاركك في تربية الأموال. يشاركك في تربية الأموال. كيف تربية الأموال؟ طبعا الشيطان عندما يشارك في تربية الأموال يشارك في تربيتها في الحرام. يعني مثلا أنت تريد أن يزداد مالك، فيأتيك الشيطان عن طريق صوت النفس وكأنك تحدث نفسك، يقول لك يعني هذا زمن صعب، فإذا أخذت الربا يعني هذا زمن أصعب من الأزمان السابقة، فإذا أخذت الربا هذا ليس بالشيء الكثير يعني. فيحاول أن يجعلك تربي أموالك في الحرام.
وكيف يأتيك؟ يأتيك عن طريق وسائل التواصل النفس، وكأنك تحدث نفسك ويعطيك حجج ومبررات لإقناعك بهذا العمل. ويأتيك يا إخواني إخواتي بصفة الناصح وكأنه ينصحك، ولكنه لا يدلك النصيحة، يقول لك العكس تماما. وشاركهم في هذا تفسير قول الله عز وجل: وشاركهم في الأموال. يعني يعطيك في عقلك كلام يقنعك في أن تستثمر أموالك في الحرام. الله عز وجل يقول: وشاركهم في الأموال والأولاد. كيف يشاركك في الأولاد؟ يشاركك في الأولاد بأنهم بحاجة إلى تربية، فكيف يشاركك في تربية الأولاد؟ في الألم والحسرة. فمثلا يأتيك عن طريق وسائل التواصل النفس، يقول لك بأن تقول كلام نابي وشتم لأولادك وأن تهين أولادك. فيسمع الأب والأم هذه الأفكار، ولعدم معرفتهم بكيفية تأثير الشيطان عليهم فإنهم ينفذوا هذه الأمور ويؤذي أولادهم ويهينوهم. وأيضا مثلا يأتي الشيطان للأب عن طريق وسائل التواصل النفسي، يقول له: ابنك أصبح رجل، فعلمه على كيفية يعني الخروج مع النساء وعمل كذا وعمل كذا. فيحاول الشيطان يجعل الأهل يربوا أولادهم في الحرام وفي البعد عن الله عز وجل، وأن يجعلوهم يهينوهم ويضربوهم ويشتموهم عن طريق صوت تواصل النفس. يقول الأب والأم: ابنك كذا وابنك كذا وابنك كذا، ويقول له أفكار نابية وكلمات نابية، والأب والأم بجهلهم يقولوا هذه الأمور لأولادهم ويتسبب لهم بالألم والتعب النفسي. وفي آخر الآية الكريمة يقول الله عز وجل: وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. فهنا يبين الله عز وجل أن الشيطان يعد الإنسان. كيف يعدك؟ يعني مثلا يقول للإنسان عن طريق صوت تواصل النفس، وكان الإنسان يفكر مع نفسه، يقول له بأنك إذا سرقت ستغنى وتصبح حياتك ميسرة، يعني هي مرة واحدة ولا تضر أحدا بها. وأيضا مثلا يأتي للإنسان ويقول له بأنك ستفقر وستحل بك المصائب. فما هو الحل؟ بأن تسرق، بأن تأخذ الربا وما إلى ذلك. يعني يخوفك بالفقر ويعطيك طرق لذهاب الفقر، وطبعا كلها طرق تبعد الإنسان عن الله عز وجل، وطرق سيئة. وكل هذه الأمور نلاحظ إخواني إخواتي يستطيع الشيطان عملها عن طريق مطابقة صوت النفس، ويسمعك أفكار في عقلك تقول لك كل هذه الأمور، ويأتيك بصفة الناصح وكأنه ينصحك، ولكنه لا يريد لك النصيحة، يريد لك الألم والحسرة في هذه الحياة وفي الآخرة. الله عز وجل يقول في آخر الكلمة: وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. يعني غرور معناها كذب وخداع. يعني الشيطان يعدك ويقول لك هذه الأمور كلها كذب وخداع، كلها عبارة عن كذب، ويخدعك ويأتيك بصفة الناصح وكأنه ينصحك، ولكن يريد لك الألم والحسرة. فنلاحظ إخواني إخواتي كيف أن الله عز وجل في هذه الآية الكريمة كشف لنا هذا العدو بالكامل لكي لا تقع في خداعه، وكي يحميك الله عز وجل منه. لأن الإنسان إذا وافق قرينه على وساوسه فسيدخل جهنم. والطريق للتعامل مع هذه الوساوس هي التالي: أولا، أنه عندما تأتيك فكرة من الشيطان تستعيذ بالله أن تقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومعنى ذلك بأنك تتذكر هذا الهدى الذي يسمعك إياه الله عز وجل في القرآن الكريم، وتتذكر بأن الفكرة التي سمعتها ليست من نفسك ولكن من الشيطان عدوك، وأنها غير صحيحة، وأنها كذب وخداع، وأن الله عز وجل لن يحاسبك عليها ولكن يحاسبك فيما إذا عملتها أم لا. الخطوة الثانية الله يقول: ولا تتبع خطوات الشيطان، أي لا تنفذ هذه الأفكار، لا تنفذها ولا تعمل بها، وخالف الشيطان عندما يقول لك بأن تسرق، بأن تشتم، بأن تضرب، بأن تقتل، لا تقوم بذلك. ولمعرفة تفاصيل أكثر عن هذا الموضوع رجاء تفضل بزيارة موقع شبكة الإنترنت www.quran-miracle.com. يمكن التواصل معي عن طريق البريد الإلكتروني زيدقرآن@yahoo.com. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.